انا اراويكم كمية التخلف والجهل في جمهور الخدم. وحد الله ينعم يا اخي، وحد الله يا رجل يا اخي، هيدا بيكتب اكل، هيدا حاله بيكتب اكل، شو يا معلم؟ وحد الله يا رجل، خلينا يا معلم كلنا اخوه. اندونيسيا معنا كمان بيحكوا عربي، شوف يا معلم. صراحة ظلمنا اندونيسيا، المفروض اعطونا بنالتي بس الحكم ما سجل. قد ايش جمهور عراقي كلنا بنحكي عنه وما في اقوى منه باسيا. شوف هالمنظر، 178 ألف تعليق اندونيسي معارض باللي صار قدام البحرين. يا رجل اكلوا ال social media اكل، ولك حتى فاتوا على صفحة العمان، فكروا عمان هن البحرين. 22 ألف تعليق عم بهاجموا العمان، وهو عمان كان مطرح تاني يا رجل. بيجيك معلم النوفل اللي بيكتب لك معلم اندونيسي، يا اخي شو بدك بهالعلقة؟ كتب له اندونيسي احبكم يا اهل الاندونيسيا، كان بده متابعين من اندونيسيا اخي النوفلي. قام معلم هجموا عليه، بلشوا يسبوا بالاندونيسي. اندونيسيا يا معلم، اذا انت عندك على الصفحه اكتب لي معلم كلمه مفيده بحقي وبحق الجمهور العربي، وانت على راسنا وعينا، بس الله يرضى عليك. حرام حرام والله. هيك جمهور اندونيسيا مصيبه يا معلم. يا اخي ان شاء الله بتربحوا كاس العالم، ليه حاج؟